اهلا حبايبي، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ اليوم جينا نعملوا واحد الكيكه سهلة مهله. قولوا المقادير وحنا كنخدموا. في البوله ديالي عملت واحد مغرفه صغيرة ديال الزبدة، غادي نزيد لها كاس ديال العنبه ديال السكر، غادي نخلط شوية. الزبدة بحرارة الغرفة. رشة ملح كالعادة لتحسين الذوق. غادي نزيد بيضة في الأول، أنا عندي 4 بيضات، غادي نزيد بيضة. غادي نخلط ديك البيضة اللي عملت وحدة، مجموع عندي 4 بيضات، غادي نخلط شوية. بعد غادي نزيد ديك 3 البيضات اللي باقين. غادي نخلط يذوب ليا السكر. عندي واحد فانيلا، كاس الزيت، كاس العنيبه اللي كيوزن 150 ملم، عندي هنايا واحد شوية ديال الحليب اللي ديتو من كاس ديال العنيبه ديال الحليب مجموع 150 ملم. غادي نزيد له مغرفه صغيرة خميره فورية، غادي ندوبهم. ندوب ديك الخميره، غادي نزيدها على الخليط. عندي 2 مغارف ديال الخل، 2 مغارف كبارين ديال الخل. غادي نزيد الدقيق شوية شوية، عندي 400 غرام وغادي نشوف. غنزيد ديك الحليب كيبقى ليا 150 ملم. عندي هنايا خميره الحلوى، 3 ساشيات ديال خميره الحلوى، كل sachet كيوزن 8 غرام. دابا غادي نقسم الخليط ديالي على 2. اللي خليناه فاني غادي نزيد، قلنا الاول زدنا لهم غير فصغيره ديال الطحين وخلطناه. ثاني مغرفه ديال الكاكاو، مغرفه صغيره. نخلطو. دهنت ال moule ديالي بالزبده ورشيته بالطحين وعملت له ورق الطبخ، وغادي نخوي الخليطين من جهتين. غادي ندخلها للفران ونتلاقاو حبايبي في التزيين. الكيكه ديالنا بعد ما وجدت، النص زيناه بالشوكولاط والبيان المحمر ومهرمش، ونص دهناه بال confiture وال coco. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها، وفرصه اخرى حبايبي.